بستخدموه على مرتين، هذا لحال وهذا لحال، بس من نفس الماسك يعني. هلا هذا كثير حلو ماسك ال aloe vera، هو مجربته من قبل، بيعمل ترطيب يعني. هاي اللحظة تبع بنوسخ الدنيا. حاسس زمان ما عملت هدول الماسكات اللي هيك بتدهنون، اللي فترة معلقة بس على هدول ال sheet mask، زمان زمان عنهم، مع انه انا قبل كنت ما احب ال sheet mask، كنت احس هدول هن اللي بيفيدوا. هذا ليش مال؟ بسم الله والله ما انتبهت. هدول انا بحس انه فائدتهم اقوى من ال sheet mask الصراحة، يعني عن جد بحس بستفاد عليهم وبحس بترطيب اقوى. بس هدوليك للسرعة، انه اذا مستعجلين هدوليك اسرع. هو بالنهاية الماسكات هي نضارة، هي ترطيب، بس ما نص بشرتكم عليها، لا هي شعور انه عم تدللوا نفسكم، نتيجة انه لحظية. لازم اجيب